انا رانا في كراج، رانا في عام وحنا كاريين كراج. هي دوكا مول الدار من جا كورونا كان يخدم غير في قهوة، هي حبسوه يسمى ما لقيناش باش نكرو، ما لقيناش حتى باش نصرفوا على الباز. يسمى السيد راه يخرج فينا، قالنا يومين تخرجوا ما عنديش وين نروح، غادي نروحوا للزنقه، ما عندي حتى حل. وهذا اللي راكم تشوفوا فيه غير كراج مولاه مساوي ويكري فيه ب1,200,000، ومين ما لقيتش من ندبر له الدراهم راه يخرج فينا. هي حنايا كنا قبل ما نقعدوا نكرو في هذو الكراجات، هو مول الدار والديه ميتين متوفيين، يسمى ما عندناش زعما كي نديرو، قعدنا غير كاريين زعما ما عندناش كي نديرو. حنا المشكل تاعنا من كملت الخدمة من جات الكورونا هذه حبسوا علينا الخدمة، يسمى راني مغبونه. ال dossier تاع السكنة في 2012 وخرجت لي لجنة تاع الكراجات تاع التحقيق، وخرجت لي وداو لي carnet. ومن بعد ايواني نقارع، واحد يقول لي طلبي ربي، واحد زعما يقول سني على الله، قالوا زعما سني على الله بصح، وخاطرش قالوا زعما قانون باللي لجنة تخرج خطره 3 عادك تدي، انت راها خرجت لك غير خطره واحدة هي ما تديش. نتمنى زعما شاف دايرة يشوف فينا، وانا شاف دايرة زعما دخلت الكراج اللي كنت فيه وشاف بعيني وقال لي صبري، وعندي الباز ثاني فيه، عندي كارطه تاع الباز فيه التوحد، وعندي الكارطه تاعه درتها في ال dossier، هي وعدوني بصح مازال ما كان والو.